السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا أخبار مهمة جدا عن الباي. اسمع للآخر عشان تعرف كل ما هو جديد عن مشروع الباي نتورك، ولو انت مش مشترك معانا اشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. اسمع يا صديقي، الدنيا دلوقتي بتتغير بسرعة، في حاجة بتتخلق قدام عينينا، نظام مالي جديد بيطلع من تحت الأرض، مش نظام بنوك ولا نظام كريبتو تقليدي، لكن منظومة اسمها باي فيست. واللي فاكر انها مجرد عملات مستقرة يبقى لسه ما شافش الصورة الكبيرة. تعال نفهمها ببساطة. رموز باي السي ان واي اللي هي عملة الصين، وزي الباي يورو وزي الباي يو اس دي، مش مجرد نسخ رقمية من الدولار او اليورو، لا دي الطبقة اللي هتربط بين عالم باي اللامركزي وبين النظام المالي الورقي اللي احنا عايشين فيه من سنين. يعني باختصار ده جسر مش مجرد عملة. تخيل كده معايا، انت فاتح محفظة باي مايننت على موبايلك وعايز تشتري حاجة من تاجر في امريكا. لو شايف السعر بالدولار وانت بتدفع بالباي، وفي ثانية واحدة المعاملة بتتم. هو بيستلم باي يو اس دي وانت بتدفع بالباي، ولا بنك ولا وسيط ولا تأخير. ده معناه الطبقة المترجمة بين العالمين، وده سر القوة اللي محدش واخد باله منه. باي مش جاية تنافس النظام البنكي، باي جاية تتواصل بيه. نخش بقى على الجزء الثاني مهم جدا. في العادة العملات المستقرة زي اليو اس دي تي واليو اس دي سي مربوطة بالدولار بنسبة 1%. يعني الشركة بتقولك كل عملة عندنا وراها دولار في البنك، بس في الحقيقة مفيش شفافية كاملة ولا حرية تداول حقيقية. لكن باي فيست مختلفة. الرموز دي مش بس مربوطة، ده جزء من شبكة باي نفسها، ودي النقطة اللي بتخلي باي فيست مش عادية، لكن رمز بنية تحتية بيخلي كل التعاملات ماشية بانسيابية بين عالم الكريبتو والفلوس الحقيقية. نخش بقى على الموضوع التقيل. ايه هو الاي ام ام وليه هو اساس اللعبة كلها؟ ببساطة كده، ده عقل رياضي بيشتغل جوه البلوك تشين، بيحدد الاسعار اوتوماتيك بدون اوامر بيع وشراء زي زمان. يعني بدل ما بيبقى في واحد بيقول عايز ابيع ب1000 وواحد تاني بيقول انا اشتري ب990، الاي ام ام وظيفتها في البورصة هتكون ايه؟ بتحسب السعر لوحده عن طريق صندوق سيولة. تخيل الصندوق ده فيه تفاح وبرتقال، كل مرة حد بيشتري تفاح عملة كمية التفاح بتقل فالسعر بيعلى، كل ما الناس تشتري اكتر السعر يزيد، ولو حد باع كتير السعر يقل. معادلة رياضية بتحافظ على التوازن باستمرار. ده اللي بيخلي شبكة باي نظام حي بيتحرك وبيتنفس لوحده، مش محتاج بنوك ولا وسطاء ولا أوامر بشرية، نظام كامل بيظبط نفسه بنفسه. وده هنا المعجزة التانية في باي فيست. النظام ده بيخلي باي فيست مش مجرد وسيلة تحويل، لكن موتور بيشغل اقتصاد كله. شوف يا سيدي، الباي دلوقتي بتبني اقتصاد مزدوج، اقتصاد اصلي بتاعها اللي فيه الباي الاساسيه والعقود الذكيه والتطبيقات، واقتصاد فيات الفيست بريدجي، وده اللي فيه رموز زي الباي يورو والباي سي ان واي والباي يو اس دي اللي بتعكس القيم المحلية وبتسهل التعاملات التجارية. يعني ايه الكلام ده؟ يعني التاجر يسعر السلعة بالدولار او اليوان وانت تدفع بالباي، والمعاملة تتقفل داخل شبكة باي نفسها من غير ما تخرج من البلوك تشين. وده بيفتح الباب لتبني عالمي، لان التجار والشركات هيشوفوا قيمة حقيقية مش مجرد عملة غريبة محدش فاهمها. دلوقتي تعالى على الجزء اللي محدش بيتكلم عنه، والموقف الاستراتيجي ضد العملات الرقمية الحكومية. عارف مشروع اسمه ام بريدجي؟ ده مشروع عالمي بقيادة بنك التسويات الدولية، بيضم الصين والامارات وتايلاندا وهونج كونج، وبيجربوا فيه فكرة العملات الرقمية للبنوك المركزية الاس بي دي سي اس. هنا بقى المفاجأة، لو الباي فيست اتدمجت مع اطر زي ام بريدجي، ده معناه ان الباي ممكن تتفاعل مباشر مع عملات البنوك المركزية، مش تنافسها، تتكامل معها. يعني الحكومات نفسها ممكن تستخدم باي كبنية تحتية لتسوياتها الرقمية، وده لو حصل فعلا
يبقى باي مش مجرد مشروع عملة، دي نواة النظام المالي الجديد للعالم. الجزء الأخير المهم جدا التنظيم والرقابة. أكبر مشكلة في العملات المستقرة النهاردة إنهم بيتصنفوا أصول مضاربة، وده بيخليهم تحت عين ال SEC والبنوك المركزية. لكن الباي فيست مختلف، مش أصل استثماري، ده رمز تسوية للشبكة، يعني بتخدم النظام مش بتنافسه. ده معناها ان الباي ممكن تعدل قوانين بسهولة وتدخل الأنظمة الرسمية بدون مشاكل. بص كده على المشهد العام، باي بتحول الموبايل بتاعك لبنك رقمي، بيتعامل بالباي والباي فيست، وفي نفس الوقت بيوصل للعالم كله، من افقر قرية في افريقيا لاكبر بورصة في امريكا. كل ده وانت ماسك الموبايل في ايدك، تتعامل وتدفع وتبيع وتشتري من غير ما تخرج من نظام الباي، كله داخل نظام الباي. وده السبب اللي لازم تستعد عشانه قبل الشبكة ما تفتح، لان اللي جاي مش مجرد اطلاق شبكة، ده فتح اقتصاد شامل. هينقل باي من فكرة إلى واقع مالي متكامل. جهز محفظتك، كمل الKYC وتابع التطورات، لأن لما الباي فيست تشتغل رسميا العالم مش هيبقى زي قبلها. الخلاصة، باي فيست هي المفتاح اللي هيربط باي بالعالم. ال AMM هو الدماغ اللي بيحسب الأسعار أوتوماتيك، والنظام المزدوج بتاع الباي هو الجسر اللي بيخلي التجار والبنوك والحكومات بيشتغلوا كلهم على نفس الشبكة. ده مش حلم يا صديقي، ده المستقبل، وهو بيبدأ دلوقتي.